ما كثير بتوجع. سلامتك. ايوه، شو هالتطورات يا دكتور خالد؟ لو بنعرفك بتحب الفرافير الصغار كنا صغرنا حالنا. يا ترى شو القصة؟ شو عم بيصير؟